شي طاجين مطويجات الوالده العزاز كيجي بنين ومن الفوق طيب على الفاخر. نوجدوا الفاخر ونجيبوا الطاجين، نديروا فيه اللحم اللي يقسم الله واللي موجود، ونزيدوا عليه زيت الزيتون والعطريه، شويه الملحه، البصار، الخرقوم، سكينجبير والزعفران الحر، ونزيدوا بصله مشلضه والربيع، ونسدوا على الطاجين ونخلوه يتشحر، ونخضروا الطاجين ديالنا بالبصله والفول والجلبانه، ونزيدوا من الفوق الزيتون اللي كتصاوبوا ماما من ليديتها. وشكرا للناس اللي خداوه وعاودوا خداوه من عندنا. وما نساوش طريف ديال الحامض وفلفله حاره، نسدوا على الطاجين ونخلوه يطيب على خاطره. وما تنساوش تشجعوا لي الوالده وبصحه وراحه.